الله الرحمن الرحيم. نحب الشعب التونسي كل يفهم ايش قاعد يصير لعائلات الشهداء في تونس، عائلات الشهداء اللي ضحوا ابنائهم بدمهم الغالي باش تعيش تونس حرة، تعيش تونس حرة كريمة مستقلة. تونس الغالية علينا الكل، اللي اعطينا عليها فلذات كبادنا، ضحينا من اجل البلاد الغالية ذي. مش قاعد باش تعرفوا شعبنا يا غالي ايش قاعد نعانوا. خويا توفى نهار 11 جانفي في معتمدية الجيش، كان ضمن مسيرة سلمية. عبد القادر مكي خويا، هو ولدي مش خويا. مات يومه وبابا الله يرحمه، خلوه لي عمره 12 سنة، توفى عمره 25 سنة. أنا عايش معي أكثر ما عايش مع أمي وبابا الله يرحمهم. كانوا معاه زوج شبان أخرين من الجيش، لمجد الحامي وماهر العبيدي. ثلاثة شهداء قتلهم مجرم واحد، سفاح واحد، اللي هو الملازم أول من حرس الوطني طيب عميمي. نهار 11 جانفي 2011 أطلق عليهم الرصاص الحي، استشهدوا. المجرم السفاح تم نقله في ليلتها، نقله إلى المسير، واليومنا هذا على ذمة العمل. والأكثر وأدهى وأمر من هذا كل، يوم 18 أفريل تم ترقيته من ملازم أول ولا نقيب. معناها وزارة الداخلية عاملة مسابقة من يقتل أكثر، عاملة مسابقة ما تم معنى الكلمة. سحبيب الصيد عامل مسابقة اللي يقتل أكثر يزيد يعلق له أكثر على حساب دمر لأولادنا. احنا قلنا بلادنا الحمد لله، قلنا خرج منها المخلوع باش نشوف فيها القانون، نشوف فيها العدل. تبعنا العدل وتبعنا القانون، قدمنا قضايانا في المحكمة الابتدائية بتوزر، تم التحقيق، المتهم ما حبش يحضر، اصدروا في حقه بطاقة جلب اولى ما حبوش ينفذوها زملائه، بطاقة جلب ثانية كيف كيف ما تنفذتش، عجز قاضي التحقيق في توزر، حالة للمحكمة العسكرية نهار يوم 28 ماي، محكمة عسكرية بصفاقس، تحل التحقيق نهار 20 جانف 20 جوان عفوا 20 جوان تم التحقيق في القضية، وتم استدعاء المتهم استدعاء مباشرة تسلمه، لكن ما حضرش. لاخر وقت قعدنا نستنوا، خرج لي قاضي التحقيق، قلت السيد الرئيس وين المتهم؟ وين المجرم؟ وين السفاح؟ قال لي مش جاي. ليه؟ قلت مش جاي يا سيد الرئيس، علاش ما يحضرش؟ قال لي لو كلمني امر الحرس الوطني بالمسير قال لي ما يحضرش، قال لي لو خايف لا يحضر توقفه. متهم بالقتل العمد في 3 قضايا، خايف لا يحضر المحكمة العسكرية توقفه. قلت يا سيد الرئيس عندك جنود، عندك شرطة عسكرية، ابعث وقفه، ابعث فيه بطاقة جلب. قال لي لا، ما نبعث الجنود يقتلوهم لي في المسير. الجيش خايف من عون امن، جيشنا اللي باش يحمينا اليوم وقفتنا في يوم عيد الوطني للجيش الوطني، خايف من عون امن. اليوم من هذا تونس ما تنجمش بعد خروج المخلوع ما تنجمش تحاكم مجرم مهما كانت صفته، مهما كانت صفته، ولو عون امن يا خويا مجرم. قدم القضاء، ماناش طالبين المستحيل، طالبين يتقدم القضاء، ماناش طالبين المستحيل. يا سي فؤاد المبزع وينك يا رئيس الدولة؟ وين العدل؟ وينك يا هيبة الدولة؟ وينك اللي تشدق عليها بهيبة الدولة؟ وينك يا سي السبسي؟ سي حبيب الصيد اخويا، دل على دم رجال، تعلق له في نجمة ثالثة. دمنا مش رخيص اخويا، راه صحيح قاعدين نتبعوا في القضاء، ها هو القضاء نتبعوا فيه، هاي القضية، هاي قضية شهيد عبد القادر، لكن عندها حد، راهو عندها حد. تطيح القضية ذي يطلع كفني يقول له هاو كفني يا حبيب الصيد، هاو كفني يا البوصة، هاو كفني يا السبسي، دم خويا ما يفلت فيه، دم خويا والله يكون ناس بيديا، والله ما نفلت فيه. افهم الرسالة ذي، هذا كفني غيرته بيديا، افهمها الرسالة ذي. العادل فوق كل اعتبار، عادل يا عادل يا قوة، يا عادل يا قوة، ما نجم في دم اولادنا. افهموها الرسالة ذي، افهموها كما تحبوا تفهموها. كانكم مستعدين مش حق العدل مرحبا بيه، ماكم مستعدين احنا مستعدين للدم. كان الجيش يخاف احنا ما نخافوش، دمنا مش غالي على دم اخواننا، راه دمنا مش غالي على دم الشهداء، ما هوش غالي دم الشهداء، بحول الله ما هوش غالي دم الشهداء، وحقنا في كل اعتبار، ما ناش باش نفلتوه، ما ناش نفلتوا حقنا. فيق يا شعب يا تونسي، راهي مازله، راهي مازله يا شعب يا تونسي. قاضي في محكمة عسكرية، قاضي تحقيق يقول لي واش باش نعمل، قاضي في محكمة عسكرية يقول لي واش باش نعمل. ما ناش مفلتين في دم ارواحنا، دمنا عزيز وغالي، دمنا عزيز وغالي. هذا كفني يا حبيب السيد، هذا كفني يا مبزع، هذا كفني يا السبسي، هذا كفني بما تم على كلمة. يا العدل، يا دمي فوق دم خويا.